السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي، أتمنى تكونوا بخير وانتوا عم تشوفوا فيديو اليوم. حبايبي اليوم راح نسوي وياكم وصفة جديدة أتمنى تعجبكم. حبايبي أتمنى قبل ما نبدأ بالوصفة مالتنا، إذا كنتم مشتركين بقناتي اشتركوا بيها وفعلوا الجرس ولا تنسون اللايك للفيديو. اللايك ضروري. اليوم راح نسوي وياكم الجيل فراي بالصدور الدجاج اللي احتاجه بهاي الوصفة. حبايبي تشكيلة من الخضروات، عندي باذنجان وبطاطا وطماطم وبصل وفصين توم، وعندي حبة من الفلفل الأخضر. يعني أي خضروات موجودة عندكم باقي عندكم بالثلاجة تقدرون تضيفوها على هاي الوصفة، لأن أي شي تخلون بها يطلع بعد طيب. فهسه حبايبي وعندي قطعة من صدور الدجاج. يعني إذا كنتوا حايرين شنو تطبخون اليوم فعندكم تشكيلة من الخضروات، أي خضروات بالبيت مو شرط اللي أني أخليته، تقدرون تسوون هاي الوصفة. هسه نجي حبايبي راح نفرم الخضروات. أول شي الفرم يكون حبايبي هيج حبات بسيطة، مكعبات صغيرة راح نفرمهم. هسه كملت البطاطا، شوفوا بهاي قطع صغيرة. هسه اجيب راح افرم قطعة من الباذنجان همينة وياكم، بعدين راح نكمل ونرجع لكم حتى الفيديو ما يطول عليكم ونشوف لكم طريقة الفرم. اتمنى حبايبي فيديوهاتي تعجبكم، واتمنى لا تنسون اللايك للفيديو. اللايك ضروري للفيديو حتى الفيديو تترفع عندي وتوصل اكثر من المشاهدين. هسه حبايبي بدينا نفرم الباذنجان وياكم هيجي مكعبات صغيرة. شوفوا راح اكمل كل الكمية اللي عندي واجعلكم نشوف لكم النتيجة ان شاء الله. هاي يا حبايبي كملت كل الخضروات اللي عندي، شوفوا فرمتهم بهاي الشكل. هسه خليت طنجرة القلي على النار. اول شي راح نقلي الباذنجان حبايبي اني مغسلته ومصفي المي مالته ورشيت عليها ملح فقط. وهسه راح اقليه بالدهن لحد ما تتحمر وتستوي عندي وتغير لونه. راح نخليه تستوي عندنا ونرجع وياكم. راح نفرم الصدور الدجاج، تقدرون تسووها باللحم المفروم او لحم غنم جي او بدون لحوم همين تقدرون تسوون هاي الوصفة. شلون تسووها يطلع طيب وياكم. هسه نجي نفرم الصدور بهاي الطريقة. هسه حبايبي كملنا وفرم الصدور. اجيب ان انا رولة او طنجرة صغيرة راح انزل بيها الدجاج اللي فرمناها، وراح اخليه تغلي عندي على النار لمدة 10 دقايق، وادب الماي مالته واستخدم الصدور. نزلت عليها كوب من الماي. هسه راح ارش عليه شوية ملح واخليها على النار لحد ما تستوي عندي. وهسه حبايبي شوفوا الباذنجان ما شاء الله استوت عندي واخذت هاي اللون الحلو. هسه راح اطلعها من الدهن وراح انزل البطاطا همينة راح اقليه بنفس الطريقة. ايضا البطاطا همينة حبايبي غسلته كلش زين وصفيت المي مالته ورشيت عليها شوية من الملح. نزلتها هسه بطنجرة القلي راح اقليه همينة لحد ما تستوي عندي همينة ونطلعها من الدهن ونرجع للطريقة اللي بعد ان شاء الله. وهسه حبايبي كملت قلي للبطاطا همينة. هسه بهاي الطنجرة راح نسوي وياكم الجيل فراي. هسه خليت شوية من زيت الزيتون اني استخدمت. راح انزل بيها اول شي البصل والثوم، راح احمسهم شوية وبعدين راح نضيف المكونات اللي باقية واحدة ورا واحدة ان شاء الله نشوف لكم الطريقة.
هاي هي، خليه شوية تتحمر عندي وتتغير لونه وتاخذ لي لون حلو. وبعدين راح نضيف الفلفل. شوفوا حبايبي هسه راح اضيف، يعني البصل عندي ما متحمر بالتمام، حتى الفلفل همين تتحمر وياها. راح انزل الصدور عندي بعد ما خليته تغلي عندي. راح صفيت المي مالته. هسه جبت نزلتها فوق البصل والفلفل حتى تتحمر عندي همينة لحد ما ننزل المكونات الباقية ان شاء الله. هسه حبايبي بعد ما تحمروا شوفوا اخذوا لي لون حلو، راح انزل الطماطم اللي عندي. راح احرك شوية واغطي الطنجرة حتى الطماطم عندي تتسبك وتستوي، لأن البطاطا والباذنجان قليتهم مستويين. خليته على نار هادية بطرف. هسه راح نعمل يمه البرغل بالشعرية. نزلت شوية من الزيت، راح انزل عليها شوية من الزيت الزيتون همينة. عندي هنا تقريبا ربع كوب من الشعرية نزلتها فوق الزيت. هسه اول شي راح احمرها شوية تتغير تاخذ لون احمر. بعدين راح ننزل عليها البرغل همينة غسلته حبايبي، عندي كوب من البرغل صفيت المي مالته. هسه بعد ما تحمر عندي الشعرية راح انزلها واقليها شوية ويا الشعرية، وبعدين راح نضيف عليها المي ونخليه بطرف تستوي عندنا. تقدرون تسوون بدل البرغل ثمن همينة تقدرون تسوون يم الجل فراي اللي راح نسويه وياكم. هسه حبايبي راح اضيف عليها الملح، كمية من الملح، وعندي ملعقة صغيرة من البهارات المشكل 7 بهارات. راح احركها وراح انزل عليها المي. راح اخليه عندي لحد ما تتشبع المي اللي خليته، وبعدين راح نغطي عليه على نار هادية تستوي براحته وتصير جاهزة عندنا. هسه نرجع نشوف الجل فراي عندي بعد ما تسبك عندي الطماطم. شوفوا استوت عندي الطماطم بهاي الشكل. هسه راح اجيب ملعقة ونص من معجون الطماطم او صلصة الطماطم. راح احركها شوية، بعدين راح نضيف عليها المي حبايبي انا استخدمت عندي هنا مي لحم كان عندي بالبراد. تقدرون تستخدمون مي اعتيادي همينة. عندي هنا أنا حبايبي ماجي، راح استخدم مرقة الماجي همينة مال دجاج. وعندي فلفل اسود، رشة من الفلفل الاسود، وكمية صغيرة من الملح. نبدي نخلطهم كل زين، وبعدين راح ننزل عليها الباذنجان والبطاطا اللي قليناها. هاي تعتبر عندي حبايبي المرحلة الأخيرة. راح احركهم كل زين وراح انزل عليها المي وانتظر عليه حبايبي على نار هادية. اخليه لمدة 10 دقائق 15 دقائق حتى تستوي عندي وتصير جاهزة للتقديم. هاي هي أكلة كلش بسيطة تقدرون تسووها، ما تحتارون بيد الأكل. تقدرون تسووها بنص ساعة تصير جاهزة عندكم. وجبة للعشاء ووجبة للغدا تقدرون تسووها. هاي هي حبايبي راح اغطي عليه على نار هادية، راح اخليه تغلي عندي شوية وتتسبك عندي المعجون الطماطم وتصير اكلتنا جاهز للتقديم ان شاء الله. راح اشوف لكم النتيجة. وهاي هي حبايبي اكلتنا صارت جاهزة ما شاء الله. شوفوا شكله
يعني شكله وطعمه كان بعد أروع وشي بيشهي. أتمنى تجربوها. إذا جربتوها نقول لكم ألف عافية حبايبي. أتمنى إذا وصلتوا لهاي المرحلة من الفيديو لا تنسون اللايك للفيديو واشتركوا بالقناة إذا ما مشتركين، وشاركوا الفيديو ويا أحبابكم وأصحابكم. وأشكركم هواية وأشكر كل المشاهدين لقناتي. وهسه أقول لكم حبايبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.